السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة فاتي ديليس. كما صارت العادة اليوم جبت لكم وصفة اللي هما لي كيك ماربغي اي لو كيك او فروي. إذا إليكم المقادير بور لو كيك ماربغي. عندكم هنايا 250 غرام فانيلا توت يوزاج، عندكم 200 غرام سكر كريستاليزي، 250 غرام دو مارغرين، ولا حبيتو تعوضوا بالزيت عوضوا بالزيت. عندكم هنايا 6 حبات بيض، وعندكم 40 غرام تاع لو كاكاو، وهنايا عندكم واحد 5 غرام دو فاني اي 10 غرام دو ليفور شيميك. اذا راح نبداو هاد لو كيك. دونك الحاجه الاولى اللي نديروها هنايا نديرو لا مارغرين هايليك. دونك نديرو ابوبري 250 غرام دو مارغرين، نزيدو لها 200 غرام دو سكر هايليك. دونك هادو نزيد بيان سور لا فاني معاهم. اذا هاد لي زانغريديون نخلطوهم افيك بيان سور اون باليت حتى ترجع لنا كوم اون كريم. الوغ هاولي كيفاش ترجع لكم كوم اون كريم. دونك هنايا نزيد لها لي زو ونخليها تدور. فوالا لا فارين نديروها اون ديرني. اذا بعد ما تخلطوا لي زو مع لو بور و لو سكر نزيدو لا فارين هايليك. نزيدو لا ليفور. دونك لا ليفور كما راكم تشوفوا ما درتش بزاف، درت ابوبري 10 غرام دو ليفور، يعني ان ساشي. اذا اخواتي هذه كيفاش ترجع لكم فريمون كوم اون كريم هايليك. راني نوريها لكم. فوالا ترجع لكم كوم اون كريم، فريمون كوم اون كريم. مي الا كديروا نتوما الزيت ما راحش تجيكم هكذايا فيرم، تجيكم شويه جاريه. لا نسمو لا تيكستور تاع لاباط ما تجيكمش كيما هكذا الا كنديروا الزيت. فوالا دونك كيفاش راح نديروا؟ نقسموا لاباط تاعنا، يعني ندير بيتيت كونتيتي. اذا هاوليك دونك نقلع شويه تاع لاباط، نديرو شويه تاع لو كاكاو. فوالا هكذا نحي برك ان تيير، نحي غير شويه اللي نديرو من الفوق، يعني في لو ميليو جو دير. فوالا دونك بهاد لا كونتيتي اللي نحيت نزيد لها شويه تاع لو كاكاو. نتوما الا شفتو 40 بزاف ديرو ابوبري 30. فوالا دونك نخلطهم هانيك. ندخل كامل داك لو كاكاو داخل لو ميلونج باش يرجع لنا شوكولا. هاوليك كما راكم تشوفوا نزيد باقي تاع لو كاكاو. فوالا دونك انا درت كامل لا كونتيتي، درت بخي 40 غرام دو كاكاو. دونك نتوما صا ديبون لا فارين تاعكم كيفاش دايره. لا شفتو هاد لا بارتي اللي تزيدوا لها الكاكاو شغل جمدت لكم شويه، ديروا لها 2 قطرات تاع حليب، يعني كل وحده والفرينه ديالها كيفاش دايره. فوالا انا بابا جاتني نورمال. اذا هايليك خلطتها كامل، يعني جاتني نورمال، تجيكم هكذا. دونك كاسكو جو في ميتنون نحكموا لو بول ديالنا هاوليك. نديرو اون كوش تاع لو بلون، نزيد لو شوكولا ونعاود نكملها بان كوش تاع لو ميلونج هذا بلون، يعني لو شوكولا يلاقي يجينا في الوسط. اذا دو بريفيرونس تقدروا ديروا لو ميلونج تاع لو كيك ديريكتومون بالمغرفان هنا
وسينون باش تجيكم خدمه نقيه. دونك ندير بلا بوشا دوي. فوالا اذا نبداو نديرو داخل. فوالا هذا زدت شويه تاع لافارين، سوبوتري شويه تاع لافارين باش ما يسخناش لو كيك ديالنا. دونك ندير هكذا نوريلكم. ماذا بكم تحبوا ديروا ان كوش بيضه، ان كوش شوكولا، ان كوش بيضه، ان كوش شوكولا حتى تكمل كامل الاخر. مي انا جو بريفير نديرو كامل في الوسط، وانتم ديروا كما تحبوا ديروا ان كوش لو ميلونج بلون، بعد ان كوش تاع شوكولا، ان كوش ميلونج بلون اي انسي سويت جوسكا لا فين. مي الا تكملوها بالابيض ماشي بالشوكولا. دونك انا نخلي برك شويه اللي نديرو بالفوق. فوالا دونك هذا نخليه باش نديرو بالفوق. هاوليك كيفاش جانا، فوايي. دونك ندير او شوكولا. maintenant on va faire au chocolat. Voilà. اذا هاي ليك. دوك نزيد عليها وحده شوكولا. يعني كي ديروها بلا بوشا دوي الخدمه تجيكم نقيه، ما توسخوش كامل لو مول. وميم صدير لو نيفو يجيكم نيشان، ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه. الله هاوليك. فوالا هاوليك كيفاش يجيكم. يعني درت ان كوش بيضه، ان كوش او شوكولا، دوكا نكملها ان كوش تاع لو ميلونج بلون. يفو ساسيوريك تغطيو كامل لا سيرفاس هادي تاع الشوكولا، ما يلاقش يبان لو شوكولا. نزيدو شويه. اذا اخواتي هايليك. دونك راح برك نسكمو بلا سباتول هكذا، نسكمو تري تري بيان. فوالا وكيفاش يجيكم. دونك باش يجينا لو ديزاين داخل شويه مخلط مع الشوكولا مع لو بلون، راح ندير له ا بوبري غير هكذا. دونك راح ندخل السباتول ديالي هكذا، نروح هكذا نجيبو هكذايا جوست باش نخلط لو بلون مع لو شوكولا. فوالا فوالا هايليك. هاوليك كيفاش درتلو. دونك نديرو في هاد لو مول. لو فور راني شعلتو 320 دوغري. دونك الا لقيتي بشويه بالعقل لاش الفور تاعكم بزاف قوي ديروها 300 دوغري فahrenheit، واللي عندها سيلسيوس ديرو 150 160 دوغري. دونك طيابو يكون ما بين 40 45 دقيقه. اذا اخواتي بعد ما درنا لو ماربري دوكا نديرو لو كيك او فروي. اذا واش يلزمنا باش نديروه؟ يلزمنا 250 بليتو 300 غرام دو فارين توتوزاج، عندكم 200 غرام دو سكر، عندكم 250 غرام دو مارغرين، عندكم 6 حبات بيض هاوليك، وهنا عندكم دي فروي كونفي. سي ميلونجي. حنا درت لي فروي كونفي مقطعينهم بوتي دي. هادوك نورمالمون يتباعو عندكم، سي عاملين كيما القشور تاع التشينا ولا تاع القارص، مقطعينهم بشويه هكذا، سي دي بتي مورسو دايرينهم يتباعو يعني سا سفون. وكاين دي سوريز كونفي هاوليك، وزدتلو شويه تاع زبيب هكذا. دونك كامل خلطتهم هنايا، وهنايا عندي واحد 250 غرام كاع تاع لو ميلونج دي فروي كونفي. اي بيان سور عندكم 10 غرام دو ليفور شيميك اللي هو ان ساشي، وعندكم هنايا 5 غرام دو فاني.
اذا نروحو نبداو نديرو هاد لو كيك او فروي. توجور بيان سور نخلطوه بلا باليت. اذا نديرو كيما درنا لو ماربري، نبداو بالبيغ و لي زو، ومن بعد بلو بيغ و لو سوكر، ومن بعد نزيدو لي زو، ومن بعد نزيدو لا فارين اي لي فروي كونفي. الوغ نديرو لو بيغ دابور ولا لا مارغرين كيما قلت لكم. تاني تحبوا تعوضوه بالزيت عوضوه بالزيت، كل وحده ولا الامكانيات تاعها. نزيد لو سكر، نزيد لا فاني، هادو نخلطهم حتى ترجع لنا كومين كريم. الوغ هايليك رجعت لنا كومين كريم. دونك واش نزيد لها؟ نزيد لها لي زو ونخلطهم. الوغ ميتنون واش نديرو؟ نحكمو لا فارين، نديرو لا ليفور ديالنا مع لا فارين هايليك. دونك نخلطوها هكذا، نحطوها بيان كوم يفو هايليك. نحكمو لي فروي كونفيت ديالنا كيما راكم تشوفوا باش ما يهبطولناش في لو فون تاع لو مول. الا توجور ندير لهم شويه تاع لا فارين هكذا هايليك باش ما يهبطولكمش في لو فون تاع لو فو تاع لو مول. ما ديروهمش ديريكتومون داخل لو بيتران. الا كنديروهم شويه تاع لا فارين، يعني الا كنت كامل نديرو لا فارين لداخل هكذا كيما راكم تشوفوا. هاوليك خلط كامل لا فارين بور ماسيوري بليك ما يقعدوليش في لو فون دو مول، يقعدو في الوسط تاع لو كيك. فوالا هايليك هاويت كيفاش يجي. دونك ماتنون كاسكو جو في؟ ندير لا فارين ديالي فوالا، نزيد لي فروي كونفي ديالي ونخلطهم افيك اون فيتاس فريمون مينيمال. اذا اخواتي هاكيك دونك لو ميلونج تاعنا تخلط نوريكم. فوالا شوف كيفاش يرجع لكم. كامل دوك لي فروي كونفي تخلطوا، كامل تخلطوا لداخل هاوليك. دونك عنده لا ميم تيكستور كو لو بروميير اللي درناه، جو دير لو ماربري. دونك نديروه في لو مول. لو مول كيما راكم تشوفوا je l'ai beurré et fariné, et bien sûr نعمروه بلا poche à douille, c'est plus pratique. Donc voilà la poche à douille ديالنا. C'est un très bon cake, même le marbré, c'est très bon. ريحة القهوة فوالا. راح نعمرو نزيدو يعني لو مول ديالكم تعمروه 3 كار باسكو ما تنساوش راح يزيد ينتفخ. هاوليك دونك انا نحبس هنا سي بون. فوالا دونك شوفوا كيفاش يجيكم اخواتي. انا راح برك نسقمو شويه بلا سباتول باش يجيني بيان مسقم ونديرو في الفوغ. فوالا نسقمو برك شويه هكذا. اي فوالا هاوليك اخواتي كيفاش يجيكم. دوك نديروه في الفوغ. درجه الحراره تاعو كيما تاع لو ماربري اكزاكتومون سي 320 دوغري فرنهايت، واللي عندها سيلسيوس ديروها 150 160 لمده 45 دقيقه ونعاود نرجع لكم.
الوغ فوالا ابخي 45 مينوت تاع طياب. دونك طابونا كيما راكم تشوفوا. هذا سي لو ماربغي وهذا سي لو فروي. دونك او فروي كونفي. دونك كيفاش تعرفوا بليكم طايبين؟ الا كنديروا الموس ولا حاجه هكا ينتيج ندخلوها لداخل. سي سا سور سيك سا فو دير لو كيك تاعنا او طاب. اذا راح نقدمهم في صحن التقديم ونعاود نرجع. اذا هاوليك دونك انا صنوبك شويه تاع لا جولي لو كيك او فروي. دونك شويه درت شويه تاع لا جولي ولو ماربغي درت له شويه تاع لو سكر غلاس. دونك راح نقسم لكم تشوفوهم الداخل كيفاش عاملين. فوالا يعني صدقوني لي تري بون. هاوليك كيفاش يجيكم. فوالا كاع لي فروي كونفي ما هبطوليش في لو فون. دونك كيما قلت لكم ديروا لهم شويه فيها فرينه باش ما يهبطلكمش في لو فون، يقعدوا في الوسط تاع لو كيك. نقطع لكم لو ماربغي. فوالا هاوليك الماربغي كيفاش عامل. دونك جيسبر يكون عجبكم. دونك فوالا جينا في نهايه الحصه تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا وتكون عجبتكم الوصفه اللي قدمتها لكم. دونك جربوها في الدار، يعني حاجه سهله ما تاخذش الوقت. كما قلت لكم لو فوق ديالكم ما يلاقش يكون عالي بزاف سينو ما يطيب لكمش الداخل. وهكذا دونك نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، والى الملتقى، الى اللقاء.